الأمم العظيمة مواقف خالدة ورجال عظام. وفي مصر في شهر أكتوبر تجلت هذه المواقف عندما حرر جيشها البطل أرضها المقدسة ورواها بدماء الشهداء. وفي حب مصر تقدم إذاعة جمهورية مصر العربية قصة واحد من هؤلاء الشهداء الأبطال، قصة الشهيد إبراهيم السيد الرفاعي. بحب مصر بنتلاقى، ايادي بتضم ايادي، وكل جيل تحت الشمس مدت يا بلادي. بحب مصر بنتلاقى، ايادي بتضم ايادي، وكل جيل تحت الشمس مدت يا بلادي. عمر الحريري في دور إبراهيم الرفاعي بالاشتراك مع الممثل القدير عبد الله غيث والفنانة الكبيرة أمينة رزق. مهدي للمجد بنمشي وانت بدايتنا وغايتنا، لو الزمان ملمن نمشي ومعاك نوصل لغايتنا. يا بلادي يا بلادي يا بلادي. المعالجة الإذاعية والحوار محمد فيصل عبد المنعم. كلمات سيد حجاب، موسيقى والحان عمار الشريعي، غناء محمد ثروت. ابتديتي واديتي وتدور علينا نديكي مهما تمنيتي يا طيبة يا ام الصابرين. يا بلادي. الإخراج أحمد أبو زيد. حلقات مسلسلة في حب مصر. حب مصر يا ظلم حياتي، وكل جيل تحقق بشمس مجدك يا بلادي. يا بلادي يا بلادي يا بلادي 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 بلادي. يا حب المرة دي صابت، لكن صابت مين؟ انا ايه يعني؟ انا مجرد فرد واحد ورايا قدامي الاف والاف. ده انت حبك كبير يا مصر، وعشانك تهون كل حاجة. لكن الحمد لله اني عشت وشفت علامك مرفوعة في سينا. يلا يا ولاد، يلا كملوا المشوار. ما تبصوش وراكم ابدا، ما تبصوش وراكم ابدا. الله، اجمل موسيقى سمعتها في حياتي. حياتي فداك يا حب الكبير، حياتنا كلنا. سامحيني يا نادية، سامحوني يا ولادي. عمري ما فرقتكم غير علشان مصر، علشان مصر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله. الحمد لله. يلا يا إبراهيم، يلا يا سمير، قوموا قوموا يا ولاد عشان تلحقوا القطر. ايه الأولاد النهاردة اتأخروا؟
خصوصا اللي هياخدهم القطر المغاغة. انا صحيتهم. احنا صحينا اهو يا ماما، صحينا اهو. وسمير اخوك صحي؟ ايوه يا ماما. ايوه. صباح الخير يا بابا. صباح النور يا اولاد. يلا يلا افطروا بسرعة وتوكلوا على الله، القطر ما بيستناش حد. حاضر يا بابا حاضر. استنوا يا ولاد، استنوا لما تاخدوا معاكم السندوتشات. لا مش ضروري بقى يا ماما عشان الحق القطر. يا ابني استنى بس. تعال خد انت يا سمير. حاضر يا ماما حاضر. حكاية القطر دي يا ابراهيم كل يوم بقت مزعجة. ايوه كل يوم مشوار من البيت للمحطة والقطر لغاية مغاغة. امتى بقى نسيب بني مزار دي؟ الواحد زهق منها. طيب بس مد شوية بقى احسن، انا حاسس اننا اتأخرنا ومش هنلحق القطر ابدا. هو احساسك اتحقق اهو يا ابراهيم. هنعمل ايه دلوقتي بقى؟ نوصل المحطة الاول وبعد كده نشوف. ايه ده؟ شايف كم طالب واقفين على المحطة؟ ظاهر ان مش احنا بس اللي فاتنا القطر. اهلا يا ابراهيم. صباح الخير يا ابو سمرة. الساعة كام دلوقتي يا جماعة؟ الساعة 7:15. باختصار كده القطر فاتنا. طيب وهنعمل ايه؟ انا رأيي بقى ان ابراهيم يتصرف. تتصرف ازاي يعني؟ دلوقتي مش انت ابن المأمور؟ وايه علاقة ده باللي احنا فيه دلوقتي يا كام؟ تكلم المأمور يطلع لنا بوكس يوصلنا لحد باب المدرسة. هو ده كلام برضه؟ البوكس ده ملك الحكومة مش ملك والدي. طيب حد يقول لنا ايه العمل؟ يعني هنروح مغاغة ماشي على رجلينا؟ الو يا مركز، الو هنا مركز مغاغة، وصلني بالبيه مأمور بني مزار. الو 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 يا مغاغة المأمور سيد بيه الرفاعي معاك. الو ايوه يا سعادة بيه انا معاون مركز مغاغة. اهلا اهلا وسهلا. نعم بتقول ايه؟ ايوه انا سامعك كويس. حطوهم كلهم في الحجز. حاضر حاضر يا سعادة بيه، مع السلامة. الله بقى، هو احنا هنفضل في الحجز هنا ولا ايه يا حضرة الضابط؟ والله لما تصدر لي اوامر بالافراج عنكم هتروحوا. ما تتحرك يا ابراهيم. يعني اتحرك عاوز نعمل ايه يعني؟ روح كلم ابوك خليه يفرج عننا. انا مش هكلم حد. طب بلاش انت، روح انت يا سمير كلمه. لا يا عم انا ماليش دعوه. طب خلينا محبوسين هنا وهو الليل داخل واهالينا زمانهم مشغولين علينا. ما يلا يا ابراهيم امال. اسمعوا يا جماعة، انا اللي قلت لكم يلا نركب قطر البضاعة، وانا متحمل مسؤولية كل اللي عملته. يا سلام. ابراهيم وسمير اتأخروا يا سيد. تسلم ايديك، اما ملوخية هايلة. ده انا بسأل على الولاد يا سيد. ابراهيم وسمير مش بعدتهم يتأخروا كده. انا قلبي مش مطمن. يا ستي ما تنشغليش على الاولاد قوي كده. ما انشغلش ازاي؟ قول لي، انت عارف حاجة ومخبيها عني؟ هما فين؟ ابدا، اصلهم في الحجز في مغاغة. في الحجز؟ ليه؟ عملوا ايه كفالة الشر؟ اصلهم يا ستي فاتهم القطر الصبح. خبر. طب وبعدين؟ يا ستي ما تنشغليش كده. بعد القطر ما فاتهم ابراهيم شرع على اصحابه ياخدوا قطر البضاعة اللي بيقف في مغاغة، وعنها وراحوا راكبينه يجي 10 تنفار. قطر البضاعة؟ ايه خبر؟ طب وايه موضوع الحجز ده؟ ما انت عارفة ان ده ممنوع. بلغوني في مغاغة فامرت يحطوهم في الحجز. وهتسيبهم في الحجز يا سيد؟ امال يتعلموا ازاي بس؟ كان لازم يتحبسوا علشان يتعلموا الصح من الغلط. ايوه بس حرام يباتوا الليل في الحجز طبعا. ابدا يا ستي مش هيباتوا في الحجز ولا حاجة. انا اول ما هوصل المركز هفرج عنهم، مش هجرى لهم حاجة ابدا. انا بعلم اولادي احترام القانون والنظام، وفي رأيي ان ده درس عمرهم ما هينسوه. طب واهل الاولاد اللي معاهم؟ انا بعت غفير طمنهم عليهم وقال لهم انهم هيرجعوا قبل الليل.
خد معاك دفتر الاشارات يا حسين افندي. حاضر يا سعادة البيه، عن اذن سعادتك. استنى يا حسين افندي، ابعت اشارة بالافراج عن الاولاد بتوع المدرسة. حاضر يا سعادة البيه، ربنا يخليه، ما هم كلهم ولادة. هو سمير وابراهيم هيباتوا الليله في مغاغه؟ لا لا يا حبيبي، زمانهم جايين. طب هما بيعملوا ايه في مغاغه يا ماما؟ خلاص بقى يا سامح، كلوا انتوا وخليكوا في حالكم. شوفوا اختكم سهير شاطره ازاي. طب يا ماما بابا ما جاش لغايه دلوقتي ليه؟ ابوك يا سامي عنده مرور النهارده، هيجي بالليل. ماما. اهلا ماما. اهلا يا ابراهيم. تعال تعال يا سمير. الحمد لله على السلامه يا ولاد. تعالوا اتغدوا، ده انتوا تلاقيكم ميتين من الجوع. الحمد لله، ابراهيم وسمير جم اهم. الحمد لله على السلامه. الله يسلمك. الله يسلمك. يعني كان لازم تركب قطر البضاعه يا ابراهيم. بس بقى يا ولاد، تعالوا كلوا بلاش كلام كتير، يلا. تعال يا ابراهيم، تعال. اتعشيت؟ الحمد لله. اسمع يا ابني، انا عاوز اتكلم معاك كلمتين بخصوص موضوع قطر البضاعة ده. اتفضل يا بابا، اتفضل. طبعا انا بكلمك دلوقتي بعد ما خدت جزائك انت وزملائك والموضوع انتهى. ايوه يا بابا. انا مقدر دوافعك اللي خلتك تشجع الاولاد على ركوب قطر البضاعة. واضح انك كنت عاوزهم يلحقوا المدرسة وما تضيعش عليهم اليوم الدراسي. بالظبط كده يا بابا، ما كنتش اقدر اتخلى عن زمايلي ابدا. بس في حاجة لازم تعرفها، ان الغلط ما ينفعش وسيلة علشان الصواب. يعني ما توصلش للصح عن طريق الغلط. مفهوم؟ ايوه مفهوم يا بابا. انا دايما بشجعك يا ابراهيم انك تتحمل المسؤولية، بس في الصح. الو. ايوه انا المأمور. اهلا حسين افندي. فين؟ البر القبلي؟ طب ما حدش يمسك حاجة. جهز العربية وابعت عربية للنيابة حالا، انا جاي فورا. مصر العظيمة عمرها ما بتنسى ابنائها العظام اللي عمرهم ما بيخلوا في يوم بدمهم عليها. مصر دايما بتضم ولادها اللي فادوا حياتها بدمائهم، بتضمهم في حنان وحب، بتحطهم في حنايا ضلوعها، لأن الأم العظيمة عمرها ما بتنسى ولادها المخلصين. اهي جت، اجري يا سامي هات. وادي التانية يا عم سامح. حاضر عارف، اجري يا سامي هات. يلا يا سامح اضرب. ياه ما جاتش، يا سلام على الحظ. مش عملية حظ يا سامح، انت ما طبقتش قاعدة التنشين. ومين اللي قالك بقى اني ما طبقتهاش يا ابراهيم؟ شوف يا سامح، اللي يطبق القاعدة لازم يصيب. شوف هات البندقية. خد ادي البندقية اهي. اهم حاجة بصلي بقى انا ماسكها ازاي، وهنا تحط سن نملة الدبانة بين اكتاف النشنكاه وتضغط على التتك. بص شايف الحمامة اللي هناك دي؟ برافو يا ابراهيم، برافو يا ابراهيم. المديرية بعتت الإشارة دي دلوقتي يا سعادة البيه. الظاهر الموضوع جد يا حسين افندي. سعادتك تقصد موضوع الجيش؟ ايوه، الجيش هيخش فلسطين. الظاهر انه لابد مما ليس منه بد يا سعادة البيه. ده مش مصر بس اللي هتخش الحرب يا حسين افندي. مين داخل تاني معانا امال يا سعادة البيه؟ بقية الجيوش العربية داخلة معانا. الو، مصر؟
ايوه انا معاك. الو، اهلا يا شفيق يا اخويا. الحمد لله، بتسلم عليك كتير، كلهم بيسلموا عليك. ايه، مسافر على طول كده؟ طيب مصحوب بالسلامة يا سيدي، يعني مش هنشوفك. طيب يا اخويا، ربنا معاك، مع الف سلامة. يروح ويرجع لنا بالسلامة ان شاء الله. بيقول ان جات لهم اوامر يتحركوا لغزة في ظرف 24 ساعة. ايه، ربنا معاهم كلهم. بابا. ايوه. هو عم شفيق في سلاح ايه؟ في المشاية. انما بتسأل ليه؟ يا ريتني كنت مخلص تعليمي دلوقتي. يا سيدي انت دلوقتي في الثقافة، يعني السنة الجاية ان شاء الله هتاخد التوجيه. انما ليه بتقول كده؟ هو ده نوع الحياة اللي بيعجبني، الانسان يبقى بيدافع عن مبدأ وبيحارب علشان قضية. بكرة تخلص تعليمك وقدامك العمر كله، الحياة بطولها تحقق فيها كل اللي انت عاوزه. يلا قوموا عشان تناموا بدري وتصحوا بدري. اكتب. وقد انتقلنا نحن سيد الرفاعي مأمور مركز بني مزار إلى مكان الحادث. وتم التحفظ على السلاح المستخدم في الجريمة وتحريزه وجاري البحث عن الجاني. اقفل المحضر وهات الدفتر عشان امضي. حاضر يا سعادة البيه. روح انت دلوقتي، ابعت لي نائب المأمور. حاضر يا فندم. ادخل. ايوه يا سعادة البيه. تعالى يا حسين افندي. اقعد. اسمع يا حسين افندي، انت عارف ان حركة التنقلات طالعة بعد كام يوم. ايوه يا سعادة البيه. وانا لما كنت في الوزارة في مصر الشهر اللي فات عرفت، مش اكيد يعني، ان منقول من بني مزار. مش معقول يا سعادة البيه، ده احنا ما نقدرش نشتغل من غير سعادتك. مفيش حد لا يمكن الاستغناء عنه يا حسين افندي، انما مش ده القصد. انا كنت عاوز اسألك، تحب تروح معايا؟ طبعا يا سعادة البيه، في اي مكان سعادتك تكون فيه. طيب يا حسين افندي، عشان اعمل حسابي اتكلم علشانك. تسمح لي سعادتك، بالمناسبة الكورة اللي سعادتك كنت طلبتها لابراهيم افندي من مصر جت. متشكر. طيب يا سامي انا جاي. ايوه كمان. يلا ابراهيم. فين سمير؟ ليه، في ايه؟ عاملين ماتش كورة. لا انا مش عاوز العب دلوقتي. الله، ازاي بقى؟ ازاي وانت كابتن الفريق؟ معلش، اصل قاعد جنب الراديو. جنب الراديو؟ ليه؟ خير؟ عاوز اسمع نشرة الاخبار. سبحان الله، ليه بقى؟ فيها ايه نشرة الاخبار النهارده؟ لا ابدا، بس عاوز اسمع اخبار الحرب في فلسطين. طيب يا عم، انت قاعد تسمع نشرة الاخبار، وسمير؟ ما هو سمير قاعد رافع جنب الراديو. طيب احنا رايحين نلعب. السلام عليكم. عليكم السلام. امتى بقى يا سمير نخلص؟ هانت يا ابراهيم. انا عاوز اسبق الزمن، لسه السنة دي والسنة الجاية، وبعدين نقدم كل الحربية. هتقدم انت لوحدك يا ابراهيم. وانت لا ليه؟ ما انت عارف ما بيقبلوش اللي لابسين نظارات اللي زي حالاتي. طب ايه رايك بقى، انا عندي لك خبر مدهش. ايه الخبر ده يا سمير؟ الحكومه يا سيدي ناويه تفتح مدرسه ثانويه عسكريه. ايه؟ معقول؟ انا شايل الجورنال علشان اوريهولك. بس انا ما شفتش الخبر ده. اصله منشور في مكان جوه الجورنال. والمدرسة دي هتقبل ازاي يعني؟ هتبتدي من ثالثه ثانوي ورابعه وخمسه. يعني انت تدخل خمسه السنه الجايه ان شاء الله. طب ده خبر عظيم قوي يا سمير. اول ما نروح وريني الجورنال ده.
سعادة البيه، ما انا عارف ابارك ولا اعبر عن ألمي لفراقك لينا. ده حال الدنيا يا حسين افندي، وده حال الخدمة في الحكومة، كل سنة في مركز ولازم الواحد يأهل نفسه لكده. احنا هنا في بني مزار مش هننسى ابدا المدة اللي شرفتنا فيها يا سيد بيه. احنا اتعلمنا منك حاجات كتير. اسمع يا حسين افندي. افندم، انا سبق اتكلمت معاك في الموضوع ده. ايوه يا فندم. كان عندي فكرة زي ما قلت لك. انت عارف طبعا اني منقول من القمح. ان شاء الله ربنا يوفقني واقدر انقلك معايا. ادي اخر يوم في الامتحانات. ايوه ابراهيم، خلينا نخلص من المذاكره والسهر. لما قلنا ابراهيم، عملت ايه في الامتحان؟ اهو يعني نعدي ان شاء الله. امتى بقى النتيجه تطلع؟ ده احنا لسه مخلصين النهارده. لما انت يعني مستعجل ليه على النتيجه؟ اصل ما اخبيش عليك، عاوز اقدم في الثانويه العسكريه. الثانويه العسكريه؟ ياه، ده بيقولوا ان القبول فيها صعب قوي. ليه يعني؟ ايه وجه الصعوبه فيها؟ لا صعوبه ولا حاجه، اصل سمعت انهم عاوزين 300 وهتلاقي اللي مقدمين بالالاف. لكن قول يا ابراهيم، انت عاوز تقدم فيها ليه؟ عارف يا كمال، انا دايما بتشدني الحياه العسكريه. ليه؟ اشمعنى يعني؟ مش عارف، متهيألي انها هي الطريق، اقرب طريق لواحد عاوز يخدم بلده. الواحد يا كمال لازم يكون له هدف في الحياه، حاجه يدافع عنها، يلتف حواليها. خلاص يا سعاد، جهزت كل حاجة عشان ابعت لك العربية تشيل العفش؟ اهو الولاد بيساعدوني، وعلى العموم قربنا نخلص. يعني ابعت العربية امتى؟ بكره الصبح ان شاء الله نكون جاهزين. طيب انا هحضر عربية للعفش وعربية لينا تودينا من القمح. ومن القمح دي فيها مدارس عشان الاولاد؟ مدارس ثانوي لا طبعا، يعني سامح وسهير ممكن يخشوا الابتدائي من القمح. طب ابراهيم وسمير؟ ابراهيم وسمير هيبقوا ياخدوا القطر المدرسة الثانوي في الزقازيق. الظاهر ان سمير هو لوحده اللي هيركب القطر للزقازيق. ليه بقى؟ وابراهيم؟ اصل ابراهيم عاوز يقدم في الثانوية العسكرية اللي فتحت في مصر. وسطى جاب مسوقر، حد ينضلنا هنا. حاضر. ماما يا ماما، جواب مسوجة، امضي هنا. هات، خد اديله الوصل. منين الجواب ده يا سعاد؟ ده عليه ختم غريب. الله، ده من غزة. غزة؟ يبقى من شفيق اخوي. هاتي. أخي سيد، أكتب لك من أرض فلسطين، أرض الرسالات. أنا بخير والحمد لله. نحن الآن في غزة بعد أن قامت قوات المشاة بمحاصرة المستعمرات في قطاع رفح، ونستعد الآن لمواصلة التقدم في اتجاه القطاع الشمالي بعد أن قامت القوات خفيفة الحركة بقيادة البكباشي أحمد عبد العزيز بتأمين محور بيت لحم والقدس. نحن جميعا بخير، ولا يزعجنا سوى قلة العتاد ونقص الذخيرة. أرجو تبليغ تحياتي لزوجتكم المصون والأولاد كلهم، والسلام. يلا يلا يا ولاد، كل واحد فيكم يعمل حاجة. يلا يا سمير، تعال انت معايا نفضي الصناديق دي. سامح وسامي وسهير ياخدوا حاجاتهم يحطوها بدوالبهم. يلا بقى علشان نخلص. الله، امال فين ابراهيم؟ ابراهيم هو تلاقيه في محطة القطر. وبيعمل ايه في المحطة يا سمير؟ كل يوم يروح يفضل واقف يتفرج على القطر الحربي اللي بينقل الجيش والعربيات والمدافع لفلسطين. الله، ده احنا قربنا نبقى بالليل. هو هيبات هناك ولا ايه؟ ابدا يا ماما، ابدا، انا جيت اهو. يا ابني بتعمل ايه في المحطة لغاية دلوقتي؟ يا ماما، لو تشوف العساكر وهم رايحين فلسطين. ومالهم العساكر يعني يا ابراهيم؟ فرحانين زي ما يكونوا رايحين فرح، مش حرب ابدا. فرحانين بيضربوا نار يا ماما زي فرح العمدة. امتى بقى اخلص واروح معاهم؟
فكرتيني لما اروح اوضتي بقى علشان املى استمارات المدرسه الثانويه العسكريه. يا ابني مش تستنى لما النتيجه تطلع الاول؟ ناجح ان شاء الله، ناجح. ايه مالك يا ابراهيم؟ قاعد سرحان في ايه؟ ولا النتيجة قربت تطلع؟ لا مش النتيجة يا سمير. امال ايه؟ بفكر يا سمير في اللي قريته في جواب عم شفيق. قصدك الحرب في فلسطين؟ ايوه، كان نفسي اتطوع. ايه؟ تتطوع؟ ازاي؟ الناس كلها بتتكلم عن البطل احمد عبد العزيز وقوة الفدائيين اللي معاه. ايوه، دي الاخبار بتقول انه قرب من القدس. يا سلام يا سلام لو بابا يوافق. يوافق على ايه يا ابراهيم؟ اني اتطوع. اصل كل القوة اللي مع البطل احمد عبد العزيز من المتطوعين، حتى هو كمان ده استقال من الجيش عشان يخش فلسطين. اجري افتح يا سهير شوفي مين. استنوا بس يا ولاد، واحد. حاضر يا ست ماما. انا نجحت ورايح رابعه ثانوي، رايح ثقافه. وانا رايح توجيه، يعني باختصار احنا الاثنين نجحنا. الحمد لله. ايه يا اولاد جايب لاخر الشارع. ابراهيم وسليم نجحوا. عال الف مبروك يا اولاد. ايوه كده اخبار النجاح بتفرح. يلا يا ولاد عشان الغدا جاهز. يلا روح غير هدومك يا سيد عشان الغدا. يلا يا سهير يا سامح يا سامي، يلا يا ولاد. ادخل. نائب المأمور الجديد وصل يا سعادة البيه. اهلا يا حسين افندي. الحمد لله على السلامة. الله يسلمك يا فندم. اهلا وسهلا. اهلا بيك يا فندم. تعالى يا حضرة نائب المأمور، ده احنا عندنا شغل كتير قوي منتظر. وانا جاهز من لحظات يا فندم. اقعد يا حسين افندي اقعد. احكي لي بقى، عرفت امتى بنقلك لبنيان القمح؟ امبارح بالليل الاشارة جات المركز من هنا وعنها وسلمت عهدتي اول ما الصبح طلع وجيت على هنا على طول. يا سلام يا حسين افندي، اصيل طول عمرك. يا سيد بيه ده انت علمتني حاجات كتير قوي. دي الخدمة مع سيادتك بتعلم الواحد كل حاجة واولها الاخلاق والاصول. تصور يا سمير العساكر وهم راكبين القطر الحربي وطالعين على فلسطين فرحانين قوي، ومن فرحتهم بيضربوا نار. فعلا يا ابراهيم، انا لما بقف على محطة السكة الحديد واشوف فرحة على وشهم بدعي لهم من قلبي واقول انصرهم يا رب. ايوه ربنا ينصرهم. تعرف يا ابراهيم، في حاجة عايز اقولها لك يمكن لأول مرة. ايه ده سر ولا ايه؟ لا ابدا، انا ساعات بحسدك. ياه. اولا ليه بقى يا سمير؟ ثانيا تحسدني على ايه؟ اصلي كان نفسي اقدم معاك في الثانويه العسكريه. ياه، بس دي فعلا اول مره اعرف ان دي رغبتك، ما قلتهاليش قبل كده. انت عارف المدرسه العسكريه والكليه الحربيه بيشترطوا ان النظر يكون 6/6، وانا لابس نظاره، وهي دي المشكله. لكن يا بابا ده الراديو اذاع في النشرة ان مجلس الامن فرض هدنة لمدة شهر في فلسطين، والناس كلها بتسأل ليه احنا قبلناها. من جهة ليه قبلنا الهدنة فده قرار مجلس الامن،
والمفروض ان الاطراف المتحاربة تنفذ القرارات الدولية. ايوه يا بابا، بس الجيش بتاعنا كان ماشي كويس قوي، ما كانش فيه داعي للهدنة دي ولا لقبولها. انا عاوز اقول لكم على حاجة يا اولاد لازم تعرفوها. ايوه يا بابا. ايه يا بابا؟ احنا صحيح دخلنا الحرب علشان نساعد اخواتنا في فلسطين، لكن لازم تعرفوا ان الوضع ده مش عاجب الانجليز. لكن الانجليز يا بابا ما اعترضوش على دخول مصر الحرب. ما هي دي سياسة يا اولاد. صحيح الانجليز ما اعترضوش على دخولنا الحرب، لكن كمان ما تنسوش انهم منعين عنا السلاح والذخيرة والعتاد. فعلا ده صحيح يا بابا. يعني علشان تعرفوا الحقيقة، الانجليز قبل ما ينسحبوا من فلسطين رفضوا يبيعوا لمصر السلاح اللي في مخازنهم هناك. طب وعملوا بالسلاح ده ايه؟ شحنوه على بلادهم؟ ابدا، يا ريت. دول عملوا اكتر من كده، حاجة يمكن مش هتصدقوها ابدا. ازاي يا بابا؟ ايه هي؟ قبل ما يخلص الانتداب على فلسطين، الانجليز لقوا ان تكاليف شحن الاسلحة والذخيرة لبلادهم كبيرة، ففضلوا يرموها في البحر على انهم يبيعوها لنا. ولادي ايه؟ ايه ضرب مدفعية يا شفيق؟ شيء غريب فعلا يا لطفي. المفروض اننا في هدنة دلوقتي، لكن من ساعة ما ابتدت الهدنة والموقع اللي قدامنا ما بطلش ضرب علينا. زي ما يكون العدو مش معترف بالهدنة. تعرف يا شفيق، انا كنت عاوز اخش القائد اللواء استاذن منه. تستاذن منه؟ تستاذن منه في ايه؟ بعدين تعرف. ايه؟ سر يعني؟ لغاية دلوقتي هو سر، لكن بكرة كل واحد هيعرفه. اهلا اهلا ولاد ابن حبايبي. ازيك يا ابراهيم؟ وانت يا سمير؟ فين يعني ما اشوفكوش غير من السنه للسنه يا ولاد؟ حضرتك يا جدي عارف بقى المذاكره طول السنه. معلوم. العلم حلو يا ولاد. بدعي ربنا اني اعيش كده لغايه ما اشوفكوا في احسن مراكز ان شاء الله. متشكرين يا جدي العمده. طب والمره دي ناويين تقعدوا عندنا هنا شويه كويسين ولا يومين على الماشي؟ لا يا جدي، احنا هنقعد عندك هنا 15 يوم. عال اهو كده معقول. يلا يا ولاد بقى خدوا بقى راحتكم، اهي البنادق في البيت والطير مالي الخلالة مركز بالقاس. ايوه يا جدي حضرتك مش هتشوفنا غير وقت النوم بس. حضرتك عارف اننا غاويين صيد. بس في حاجة واحدة عايز اقول لكم عليها. ايه؟ شوفوا بقى يا اولاد، عايزكم تخلوا بالكم منها قوي. هي ايه بس؟ اوعوا تروحوا نواحي السياحات. ليه يا جدي ليه؟ الله يا ابني، دي حتت مقطوعة، الناس هنا في البلد بتخاف تمشي فيها. دول بيقولوا فيها بوعة وكلاب. بقول يعني مالوش لزوم يعني. ايوه حضرة الصغلط، انت طالب تقابلني ليه؟ في حاجة؟ خير. كل خير يا فندم. اصل الموضوع اللي هكلم سيادتك فيه يعني. ما تتكلم يا حضرة الصغلط. ايه في ايه؟ بقول يا فندم، دلوقتي المستعمرة اللي قدامنا على الطريق دي من يوم الهدنة ما ابتدت وهي ما بتبطلش ضرب مدفعية على مواقعها. مفهوم. انا يعني يا فندم كنت بقول لو فضلنا ساكتين كده وماشيين على الهدنة خسائرنا هتكتر. قصدك ايه يا حضرة الصغلط؟ وضح كلامك. قصدي يا فندم لو نجاوب على ضرب مدفعيتهم لازم يشعروا ان احنا بنرد عليهم. وايه اقتراحك؟ ابدا يا فندم، انا بس بستأذن حضرتك. اتفضل يا حضرة الصغلط، انا ما سمعتش منك حاجة. يعني حضرتك اتفضل يا حضرة الصغلط، اتصرف باللي يمليه عليه ضميرك. انصراف. ايه حكايتكم بالظبط اليومين دول؟ كل شويه يجيني ضابط عاوز يكلمني في موضوع. ها؟ خير يا شفيق؟ كل خير يا فندم.
اهو ده الموضوع اللي انا كنت جاي اكلم حضرتك بخصوصه. مش فاهم. اتفضل وضح قصدك. اللي اقصده يا فندم انه من ساعة ما الهدنة ابتدت والعدو بيضرب علينا كل شوية. عارف. وايه المطلوب؟ يعني انا قصدي لو حضرتك وافقت اني اخد المدفع واطلع بالليل ايوه فهمت. وحضرتك موافق؟ بصفة رسمية لا. مش فاهم يا فندم. افهمك. المفروض اننا في هدنة دلوقتي، صحيح الطرف الثاني ما بيحترمهاش، يبقى تتصرف. اسمع، انا ما سمعتش منك حاجة يا حضرة لويس باشا شفيق. مفهوم؟ مفهوم يا فندم. عن اذن حضرتك. وفق ولادي يا رب، انت القادر على كل شيء يا رب. حقق لهم امانيهم يا رب. حرما جمعا ان شاء الله. ايه البيت ساكت يعني ما فيهوش حس؟ اصل ابراهيم وسمير كانوا بيعملوا حس للبيت. ايوه يا ستي سامعك بتدعي لهم. دايما قلبي راضي عنهم وبدعي لهم ان ربنا يحقق لهم كل اللي هم عاوزينه. ابراهيم نفسه يخش العسكرية، ده بينام ويحلم بانه دخل الجيش وسافر مع الجيش لفلسطين. وسمير نفسه راخر يا حبة عين، لكن حكاية النضارة دي مش هيقبلوه. انا الحقيقة كنت عاوز ابراهيم يقدم في كلية البوليس. ايه ابن الوز عوام؟ لا ابدا يا سعاد، خدمة البلد في اي مكان واي موقع، واللي عاوز يخدم يقدر يخدمها في الموقع اللي هو فيه. ايوه بس ابراهيم نفسه يخش الحربية. خلاص يا ستي بعد ما ياخد التوجيه يبقى يقدم في الاثنين. تعرف ان ابراهيم وسمير وحشوني، دول مفضيين البيت علينا خالص. البركة في سامح وسامي وسهير. ايه الثلاثة مش مالين عليك البيت ولا ايه؟ طب وانت في المكتب ابقى اسأل عليهم في البلد اهو نطمن عليهم. يلا يا اولاد، اول طلعة تطلع من المستعمرة هنرد عليها وضربة بضربة. مفهوم يا شاويش مرسي؟ مفهوم يا فندم. دلوقتي عنتر هيلعب. يلا يا مرسي. على الهدف اللي في الامام نفسك اضرب. هايل يا مرسي، الطلقة جت في الدشمة بالظبط. دراعي البنت سرحان اصيب يا حضرة الباشا. اخلوا لي رئاسة الكتيبة حالا. حاضر يا فندم. على الهدف نمرة 2 نفسك فوق 50 اضرب. الله اكبر الله اكبر. قوم يا مصري مصر دايما تتناديك، احمي ارضك وانتصر علي عليك. قوم يا مصري مصر دايما تتناديك، احمي ارضك وانتصر علي. خلاص يا ابراهيم مسافر. ايوه يا ماما، هاخد القطر الساعة 4 الا تلت. خد بالك من نفسك يا ابني، هتروح على عمتك. يا ماما ابنك كبر وهيبقى ظابط، مش معقول يعني هتوه. رجعت اوراقك يا ابراهيم؟ تمم عليها واوعى تكون ناسي حاجة. رجعت كل حاجة يا بابا، اطمن. مع السلامة يا ابراهيم، ابقى اسألي عشان اقدم انا كمان. حاضر يا عم سامي، وهسأل لسامح كمان. ده الظاهر الاولاد هيعملوا كتيبة لوحدهم ولا ايه؟ والله هتوحشنا يا ابراهيم. يا ماما ابراهيم لسه مش هيدخل المدرسة دلوقتي، ده هيروح يقدم ورق ويقولوا له على ميعاد الكشف الطبي وكشف الهيئة ويرجع على طول. طب ما تروح معاه اهو تونسوا بعض وترجعوا على طول. ماشي. ايوه يا استاذ. الاسم ابراهيم سيد رفاعي. وريني ورقك يا سيدي. شهادة النجاح فين؟ موجودة في اخر الاوراق. وفين شهادة الاملاك؟ مش فاهم.
شوف يا استاذ، احنا عندنا هنا ما بنقبلش الاوراق من الطالب الا لو كان معاه شهاده املاك، يعني اطيان زراعيه، فدادين، عمارات، اموال سايله في البنك. طب والشهاده دي ليه لو سمحت حضرة الضابط؟ احنا بنعتبر الشهاده دي من المزايا اللي بنقبل الطالب بسببها. يعني لازم اهل الطالب يكون عندهم ممتلكات واطيان عشان تقبلوا اوراقه؟ بالظبط كده، لازم. يعني تاخد ورقك وتروح. اهلا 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 يا شفيق يا اخويا، الحمد لله على السلامه. دي مصر كلها نورت. أهلا. الله يخليك يا سيد يا اخويا. اهلا اهلا وسهلا. اهلا اهلا. ازيك يا سعاد؟ ده انت وحشني بشكل. اقعد احنا عاوزين نسمع منك يا بطل. ده انا عندي ليكوا حكايات للصبح. الله، ما فين الولاد؟ سامي وسامح بره وزمانهم جايين. طب وابراهيم وسمير؟ ابراهيم يا سيدي في مصر بيقدم ورقه للثانويه العسكريه وخد سمير معاه. عال ده ناوي يخش العسكريه بقى. ايوه يا سيدي، ما انت عارفه طول عمره غاوي حياه الجنديه. ربنا يوفقه للي هو عاوزه ويعمل اللي فيه الخير يا رب. لكن قول لي ايه اخبار الحرب في فلسطين؟ ادينا الشهر ده فتره الهدنه اللي فرضها مجلس الامن. ما هو لولا الهدنه دي ما كنتش عرفت اخد اجازه المدام بتاعتي. ده لازم سامي وسامح. الله، ده ابراهيم وسمير. اهلا الحمد لله على السلامه يا عم. اهلا يا عم. ازيك يا عم؟ قدمت ورقك يا ابراهيم؟ ابدا يا بابا، ما رضيوش يقبلوه. ايه ازاي يا ابني ما رضيوش يقبلوا ورقك ليه؟ والظاهر كان لازم اجي معاك بنفسي يا ابراهيم. وهو انا صغير يعني يا بابا؟ الحقيقه يا بابا ابراهيم كان بيتفاهم مع الضابط في منتهى الهدوء. قال لنا ان التعليمات واضحه ولازم كشف الاملاك والاطيان. طب والرياضه؟ مالها الرياضه يا بابا؟ يا ابني المعاهد زي الثانويه العسكريه بتقبل كمان المتفوقين في الرياضه. الله، ده يبقى عظيم جدا. طيب ما هو ابراهيم من ابطال العاب القوى. بس ما عنديش شهادات بالبطولات دي يا عم. ولا يهمك، قدم في اختبارات الرياضه. الكليه الحربيه بتعمل تصفيات في الرياضه، وضروري الثانويه العسكريه هتعمل كده. خلاص، انا من الصبح راجع تاني، والمره دي بقى مش راجع الا لما اقدم اوراقي. ايوه يا ابراهيم، ورجلي على رجلك. انت مش هتنام بقى يا سامح؟ دي الساعة بقت 11 وزيادة. مش جاي لي نوم يا سامي. ليه بقى؟ مالك؟ بفكر. يا سلام، وبتفكر في ايه بقى؟ في ابراهيم. مال ابراهيم؟ تعرف يا سامي ساعات بحسده. ليه بقى؟ اهو رايح بكرة يقدم اوراقه في المدرسة العسكرية، والسنة الجاية يخش الكلية الحربية ويبقى ضابط. وليه بقى بتحسده يا سي سامح؟ يعني مش بحسده بالظبط، انا بتمنى له كل خير. انا قصدي نفسي ابقى زيه. طب كلها كام سنة وتعمل زيه. كام سنة يا سامي؟ يا عم السنين بتفوت هوا. تصبح على خير. انا لو سمحت عندي بطولات رياضيه كتير. معاك اوراق او شهادات بكده؟ لا، بس مستعد امتحن. اسمع يا ابراهيم سيد رفاعي. اسمع يا ابراهيم، انت باين عليك شاب كويس. شكرا حبيبتي. قول لي بقى يا سيدي، ايه الرياضات اللي بتلعبها؟ العب قوه 400 متر واختراق الضاحيه وعندك استعداد تخش الاختبار يعني؟ طبعا يا فندم طبعا. طيب خد الاستماره دي ونريح. حاضر يا فندم. مقدمه للسيد ابراهيم سيد قد سبقناه ان حصل على هو مستعد للامتحان. هذا يا فندم، هات شرط الاوراق. شوف يا ابراهيم، تيجي يوم الثلاثاء الجاي عشان الاختبار الرياضي. مع السلامه. شكرا يا فندم. لكن اشمعنى يعني سيرة البكباشي احمد عبد العزيز هي اللي عاوزني احكي لك عليها يا استاذ ابراهيم؟
باشا احمد عبد العزيز يا عمي بيجسد قدام كل المصريين معاني البطولة والفداء، وهو ده بالظبط اللي بيشدنا كلنا مش انا بس. تعرف يا ابراهيم، احمد عبد العزيز دخل فلسطين وما معهوش غير سرية مشاة واحدة ودخل بيها غزة، كان بيمهد طريق تقدم الجيش. تعرف كان تسليحه ايه؟ لازم كان معاه مدفعية كتيرة واسلحة كتيرة. ابدا يا ابراهيم، هي سرية المشاة و4 مدافع ميدان و4 مضاد للدبابات. ايه رأي حضرتك بقى؟ يا سلام، امال ازاي يا عمي وصل بالقوة البسيطة دي لغاية بيت لحم؟ يعني خطوة واحدة من القدس. ما هو ده اللي انا عاوز اقوله لكم يا اولاد، مش المهم الاسلحة بس، المهم الرجالة اللي ورا الاسلحة. بالظبط كده يا عم، بالظبط. لكن قبل احمد عبد العزيز ما يوصل بيت لحم جمع قواته من المتطوعين واحتل مدينة بير سبع بعد ما ضرب المستعمرات اللي حواليها ومهد لنا عشان احنا نحتلها. انما ده شيء جميل قوي يا عمي ان الواحد يخدم مع بطل عظيم زي الباشا احمد عبد العزيز. شد حيلك يا سيدي وخلص وانت تيجي تخدم معاي. عبدالله على السلامة يا عم شفيق. الله، والله يا شيخ كانت لك وحشة كبيرة قوي انت في الاجازة. تعرف يا لطفي، انا ما حسيتش بطعم الاجازة. غريبة، ده اللي كان يشوف فرحتك قبل ما تقوم بيها ما يسمعكش دلوقتي وانت بتقول كده. لا يا لطفي، انا بكلمك جد. طب تقدر تقول لي ليه؟ ايه السبب اللي خلاك ما شعرتش بطعم الاجازة؟ اولا الناس في مصر ولا حاسين ان في حرب هنا في فلسطين، حرب ممكن تأثر عليهم. خلينا في اولا دي، ازاي يا شفيق؟ محدش غير الجيش حاسس باللي احنا بنعمله هنا يا لطفي، محدش حاسس بينا. السينمات زي ما هي، البلد مليانة اضواء وانوار كأنها في فرح مش في حرب. طيب دي اولا، وثانيا؟ ثانيا انا عايز اقوم انام. لاحظ ان انا لسه جاي من الاجازة النهاردة ومن الفجر وانا راكب القطر الحربي. تفتكر هتعرف تنام يا بطل؟ لا طبعا ما افتكرش. اسمع، قوم بينا. على فين؟ دلوقتي تعرف. يا عسكري زفون. افندم. انت هتشتغل فرصة. حاضر يا فندم. نجاهد في سبيل الله، ده اليوم اللي بتستنى. قول يا بطل ما معانا سيوف، الدنيا يا بكره تشوف. احنا عرب قبلنا معروف، فن الحرب احنا بدعنا. يا نجاهد في سبيل الله، ايه سرحان في ايه يا ابو خليل؟ بفكر في بكره. الان يا ابراهيم؟ ما خبيش عليك يا سمير. اي الان علشان اختبار الرياضه؟ لا. امال عشان ايه؟ مش عارف، محيراني قوي حكايه كشف الاملاك والاطيان دي. يا اخي ما خلصنا منها خلاص. بس مش عجباني الموضوع، ما يتحسبش بالاطيان والاراضي والفلوس، مهم الكفاءات، ودي حاجه ما تتحسبش بالفلوس ابدا يا سمير. طيب يلا بينا، القطر داخل على محطه مصر يا ابراهيم. اسمع طلبة، دلوقتي هنبدأ الاختبارات الرياضية. هنبدأ بألعاب القوى. هنادي على الأسامي، كل اللي يسمع اسمه يجي يقف على الخط الأبيض. الطالب سامي محمد، حارة نمرة 1. الطالب علي سالم، حارة نمرة 2. الطالب كامل مرسي، حارة نمرة 3. الطالب إبراهيم سيد الرفاعي، حارة نمرة 4. الطالب سيد محمود، حارة نمرة 5. الطالب كمال مصطفى، حارة نمرة 6. اسمع الطلبة، هنبتدي السبق الاول
بعد ما نسمع اشارة البدء بالصفارة. مش عاوز اقول لكم ان اللي هيخرج عن الخط الابيض يعتبر ديسكواليفايد، يعني هنشطب اسمه من السبب. يلا استعد. نمرة 4 الأول، اسمك يا طالب؟ إبراهيم سيد. اللي أنا مستغرب له يا شفيق، منين جابوا الأسلحة دي كلها وإحنا وهم كنا في هدنة؟ الأغرب من كده يا لطفي إن مجلس الأمن مأكد في قرار فرض الهدنة على منع استيراد الأسلحة طول الشهر اللي توقف فيه إطلاق النار. ما أنت عارف يا حضرة باش شفيق إيه اللي عملوه طول شهر الهدنة. إحنا احترمنا الهدنة وهم ما سابوش بلد ما جابوش منه سلاح وذخيرة. ده أنا سمعت إنهم اشتروا طيارات من مخلفات الحرب العالمية الثانية من تشيكوسلوفاكيا. اقعد يا شفيق. جاي نص. يا سلام لو عندنا مدافع مضادة للطيارات. برافو برافو، عساكرنا بيضربوا عليها بالرشاشات. اهم المرة الجاية لازم نوقعها. تعرف يا سامي؟ نعم يا سامح، ابراهيم عامل فراغ كبير قوي فعلا. ابراهيم كان مالي علينا البيت. ايه يا ولاد، قاعدين تتكلموا يعني وسايبين مذاكرتكم؟ اصلنا بنقول ان ابراهيم عامل فراغ كبير قوي يا ماما. ايوه ده صحيح يا سامح، اول مرة يبات فيها بره البيت في مكان غريب. ايه يا ولاد مالكم؟ تعال شوف الولاد بيقولوا ايه. ايه بيقولوا ايه يا سعاد؟ اسألهم. بيقولوا ايه يا سهير؟ بيقول يا بابا ان ابراهيم. الله، ايه يا ولاد في ايه؟ ماله ابراهيم؟ شغلتولي. دول كانوا بيقولوا انه مصاب البيت يعني عامل فراغ. يا جماعة انتم مكبرين الموضوع قوي، كلها 45 يوم ويجينا بالسلامة. يا ترى بتعمل ايه دلوقتي يا ابني؟ اسمع طلبة، الطالب ابراهيم الرفاعي يجمع عند قائد سرايا الطلبة. يا ابراهيم ده الميكروفون بينادي عليك. ايوه خالد سمعت. ايه انت عملت حاجة؟ ابدا، هعمل ايه يعني؟ هو زي ما انت شايف من الحصة للطابور ومن الطابور للحصة. امال قائد الطلبة عاوزك ليه؟ دلوقتي اعرف، وزي ما بيقولوا خبر النهارده بفلوس. طيب سيبك دلوقتي تروح المكتب، ولما ترجع تبقى تقول لي على اللي حصل، احسن انا مش مطمن ابدا. انا مش مطمن يا لطفي، اسمع كلامي. انت دايما يا شفيق بتحس بالقلق. ما هو اذا كان قلقي ده مبني على اسباب حقيقية ما يبقاش قلق يا لطفي. طيب ايه الاسباب الحقيقية دي يا بطل؟ انا متأكد ان الغارات اللي بيعملوها دي لها غرض تاني خالص. هيكون ايه الغرض التاني ده يعني؟ اقول لك يا سيدي، الطيارات اللي بتيجي بالنهار دي بتيجي عشان تستكشف، بتشوف قواتنا قد ايه، اسلحتنا التقيلة قد ايه، المدافع فين. طيب يا سيدي، وبعد ده كله تقصد انهم بيمهدوا الهجوم علينا؟ لا الا دي طبعا. انت ناسي ان قوتنا هنا ما تزيدش عن 150 عسكري، ويعني هم عندهم الالاف، ما هم الا زينا. انا معاك يا سيدي، لكن هفكرك انهم دلوقتي وبعد الهدنة بقى عندهم اسلحة اكتر واحدث، وانت عارف طبعا ان العبرة في المعركة بقوة النيران مش بعدد الرجالة بس.
ابراهيم الرفاعي يا فندم. طيب يا شاويش، اتفضل انت. حاضر يا فندم. انت طالب ابراهيم الرفاعي؟ ايوه يا فندم. انت كنت فين قبل ما تيجي المدرسه العسكريه؟ كنت طالب يا فندم. ليه، في حاجه يا فندم؟ لا ابدا، ده مجرد سؤال. انا اعتقدت انك كنت في معهد التربيه الرياضيه. ما حصلش يا فندم. في الحقيقه يا ابراهيم، انت نشاطك الرياضي ولياقتك البدنيه لفتت نظري من اول يوم بدات فيه الدراسه، وده شيء كويس. انا من صغري يا فندم متعود على حياه المعسكرات في الكشافه وصيد الطيور والسمك. عظيم عظيم. اسمع يا ابراهيم، انا عايز اخش في الموضوع اللي طلبتك عشانه دغري. اتفضل يا فندم. انا اتفرجت عليك من غير ما تاخد بالك وانت في الملعب بتلعب كرة قدم. انت عندك خفة حركة غير عادية، وده يعمل منك لاعب كرة ممتاز. شكرا يا فندم، ده فضل تشجيع حضرتك. وكمان اللياقة البدنية اللي عندك تساعدك على اللعب مدة طويلة. انت واخد اعلى الدرجات في اختراق الضاحية. الاوراق اللي قدامي بتقول كده. ايوه يا فندم. اسمع يا ابراهيم، المدرسة هتلاعب منتخب الصنايع قبل اجازة نص السنة. ايوه يا فندم. منتخب الصنايع جامد وفريقنا ناشئ. ايوه يا فندم. انا هديك فرصة انك تنضم لفريق المدرسة الفيرست تيم، واحنا لازم نكسب. مفهوم؟ اتفضل. هات يا سمير الجواب. هو انت عاوز تقراه قبلي؟ استني بس بقى، استني يا سمير هات الجواب تشوف امك الاول. حاضر يا بابا. اتفضل يا ماما الجواب اهو. اقرا يا سعاد، بيقول ايه ابراهيم؟ مش ممكن يا سمير اقدر اوصف لك سعادتي بالحياه الجديده. صحيح احنا بنصحى الفجر وبنفضل طول النهار في حصص وطوابير لغايه الساعه 10 بالليل، لكن الحياه هنا كلها خشونه، كلها رجوله. تعرف يا سمير، الصوره اللي كانت عندي عن العسكريه اتضح انها مظبوطه 100%. انا مخلي المفاجاه لغايه اخر الجواب وهقولها لك، ان انا انضميت لفريق كره القدم بتاع المدرسه، وبنعمل التدريب كل يوم بعد الظهر عشان هنخش تحدي مع مدرسه الصنايع الخميس الجاي. سلمني على بابا وعلى ماما حبيبتي، وحشتني خالص واكلها وحشني قوي. انما معلش، لما اطلع الاجازه بقى هتبقى توكلني من ايديها الحلوه. على فكره متنساش تسلمني على سامي وسامح وسهيل. الى اللقاء. الله يمسيك بالخير يا ابراهيم. والله وحشتنا يا ولد. انا جات لي فكره ان انا مدهشه. فكره ايه يا سامح انت راخر؟ احنا في ابراهيم اللي وحشنا ولا في افكارك المدهشه؟ ما هي الفكره اللي هقولها بخصوص ابراهيم. ايه هي بقى يا سيدي؟ مش ممكن. ازاي؟ انت متاكد يا شفيق؟ للأسف كان نفسي يكون اللي بقوله مش صحيح. ساعات بنتمنى نكون كدابين يا لطفي. مين يصدق الكلام ده؟ البكباشي احمد عبد العزيز، البطل اللي كل مصر بتتابع اخباره في فلسطين، يموت. ويموت ازاي؟ صبا خطأ. دي مأساة. وأي مأساة يا لطفي، دي كارثة قومية إننا نفقد واحد من أبطالنا العظام بالطريقة دي. تصور يا لطفي، الشهيد رايح يحضر مؤتمر للجنرال رايلي عشان موضوع خرق العدو للهدنة، يقوم هو راجع يصاب برصاصة خطأ ويموت. تعرف يا شفيق، مصر مش هتنسى اليوم ده ابدا، لان واحد من اعظم رجالها استشهد. والله الفكرة اللي قال عليها سامح دي معقولة فعلا. اهو منها فسحة وتغيير، ومنها نشوف ابراهيم بعد الغيبة الطويلة دي ويرجع معانا. وانا وسامح وسامي نحضر الماتش اللي بين المدرسة وبين مدرسة الصنايع عشان نشجعه ونخليه يجيب اجوان. ايوه يا بابا، شفتوا بقى افكار سامح مستوية ازاي؟ ايه يا سي سامح،
تناسي ان دي فكرتي انا كمان؟ على العموم هي فكرة كويسة وخلاص. يلا تصبحوا على خير. يلا يا رجالة، الراحة انتهت خلاص، كله يجمع هنا. ابراهيم، علاء، علي، يلا نقف على خط السنتر كلنا. على حرم الكورة، ابيض على اليمين، احمر على الشمال، خلي بالك. ابراهيم هنا ابراهيم، انا هنا. يلا شوف بلاش كلام، ركز كل مجهودك في اللعب. ادخل. مساء الخير يا سيد بيه. اهلا حسين افندي. خير؟ انا شايفك مطبق ايدك على ظرف مقفول، دي لازم اشاره مهمه. دي مش اشاره يا سعاده البيه. امال ايه؟ ده جواب خاص بسعادتك. طب وزعلان كده ليه؟ اصل فيه خبر كويس لسعادتك. لدرجه انه يزعلك؟ ايوه سعاده البيه. ازاي يا اخي؟ حيرتني. اصل الخبر اللي هيبسط سعادتك هيزعلني. اسمع يا حسين افندي، ممكن تفسر لي اللغز ده؟ اتفضل يا سعاده البيه. الله، ده انا اتنقلت مصر. ايوه يا سعاده البيه، ديوان وزاره الداخليه، وهو ده اللي مزعلني. أما صحيح العبد في التفكير والرب في التدبير. ايوه يا ستي، شوف احنا كنا بنفكر اننا نسافر علشان نشوف ابراهيم والولاد يشجعوه. ادينا كلنا منقولين مصر. انا هسافر الاول اجر الشقه واجي اخدكم على طول. احنا عايزين شقة حلوة يا بابا. حاضر يا سهير يا حبيبتي. مين تاني عاوز اي حاجه يا ولاد؟ طالب مجدي سمير له زيارة. طالب محمد عمر علي مرسي له زيارة. طالب أنور عبد الحميد له زيارة. طالب إبراهيم الرفاعي له زيارة. ابراهيم تدعي هنا، هما بيندهوا عليك في الميكروفون. هيندهوا عليا ليه يا سخاف؟ النهارده الجمعة وما بيندهوش على حد غير اللي له زيارة. زيارة؟ هيكون مين يعني؟ يا سيدي قوم روح منطقة الزيارة وانت تعرف، لازم حد من اخواتك ولا والدك. ابراهيم اهلا يا سمير. اهلا، ازيك؟ اهلا، وحشتني. ازيك اخويا؟ وازاي اخواتي؟ كلهم بيسلموا عليك. وماما بخير، ده انت وحشتهم بشكل. ايه اخباركم؟ ليك عندي خبر كويس هيفرحك. خير يا سمير؟ بابا يا سيدي اتنقل مصر، نقل ديوان الوزارة. صحيح، ده خبر كويس قوي قوي قوي. وهتيجوا مصر امتى يا سمر؟ الاسبوع الجاي ان شاء الله. هايل، يبقى هتحضروا ماتش المدرسة مع مدرسة الصنايع. طبعا، حاجة انا واخواتي عشان نشجعك. المهم انت زيك كلها شدت حيلك قوي. الحمد لله. تعرف يا سمير، في حاجة واحدة كان نفسي فيها وما اتحققتش. ايه؟ كنت اتمنى تكون معايا هنا في المدرسة العسكرية. ده انا اتعلمت حاجات يا سلام يا سمير، فعلا العسكرية بتطلع رجال. الهدف اللي في الامام اضرب. هايل يا رجاله، هايل. الهدف اتدمر. الدشمه اللي في اليمين فوق 100. اضرب. تمام، شد حيلكم يا رجاله. شد على الله. مطلوب ذخيره يا فندم. عندك كم طلقه في الموقع؟ سنتين يا فندم. احتفظوا بالذخيره يا مرسي، ما عندناش احتياط. وبعدين يا لطفي، إذا استمر موقف الذخيرة على الحالة دي موقفنا هيبقى خطير جدا. ده صحيح يا شفيق، فعلا الموقف خطير. اسمع، لازم تبعت إشارة للقيادة في غزة، لازم يبعتوا لنا ذخيرة. ما احنا بعتنا قبل كده يا لطفي 3 إشارات. طيب وردوا عليك؟ أيوة ردوا، لكن ما بعتوش أي حاجة. الظاهر إن بقية القوات موقفها من الذخيرة زينا. للأسف ده صحيح، الجبهة واسعة وخطوطنا طالت، والإنجليز مش عاوزين يدونا لا ذخيرة ولا أسلحة، وادي النتيجة. احنا رجالتنا ما تنقصهمش الشجاعة، لكن هقول ايه؟ لكن ينقصهم السلاح والذخيرة.
ايه اللي انت حسيت بيه؟ الصورة اللي كنت بشوفها وهم رايحين، كنت بشوف صورة عكسية لها وهم راجعين. يا للدرجة دي؟ كنت بشوف النظرة الحزينة في عيون العساكر وهم راجعين، بشوف قطر الجرحى، قطر البضاعة شايل مدافع وعربيات. عرفت ان الموازين في الجبهة اتغيرت. ايوه صح، لانهم استغلوا فرصة الهدنة وجابوا اسلحة وذخيرة ومتطوعين وكل حاجة من بلاد العالم، واحنا احترمنا الهدنة ودي كانت النتيجة. ايوه صحيح. شوف يا ابراهيم، احنا لازم نتعلم من كل درس، لان العاقل هو اللي بيتعلم من اخطاء غيره. اسكت اسكت يا خالد، اسكت اسكت لحسن كل ما بفكر في الموضوع ده ببقى حاسس اني هتخنق. انا نفسي حارب علشان اعلامنا تفضل دايما مرفوعة، دي اغلى امنية في حياتي. اما شقة شرحة بصحيح. انا اللي عاجبني في الشقة دي انها قريبة من منشية البكري. اشمعنى يعني منشية البكري؟ علشان قريبة من الثانوية العسكرية. ايوه من ابراهيم. دلوقتي الواحد يقدر يزوره كل جمعة. وعلى ايه؟ ما هي هانت. يعني ايه؟ يعني ما فاضلش غير جمعة واحدة، والجمعة اللي بعدها هيخرج اجازة اول مرة. ايوه ويرجع يقعد معانا زي الاول. مش بالظبط يا سامي، لانه هيجي خميس وجمعة بس، بقية ايام الاسبوع هيبقى في المدرسة. امتى بقى يجي وشوفه؟ يلا يا سهير اعملي لك همة لحسن بكرة الخميس. ايوه بكرة هتشوف ابراهيم هيخرج لأول مرة. ايه ده انا شايف حركة تجميل واضحة في الشقة يعني. انت مش عارف ليه يا بابا؟ ليه ما تقول انت يا سهير؟ فكر شوية يا بابا. لازم عيد ميلادك يا سهير. عيد ميلاد سهير فاضل عليه شهرين. انا مش عارف، طب قولي لي انت بقى. ابراهيم جاي بكرة. صحيح؟ ايه يا توفيق، قاعد يعني لوحدك وما انتش في صالة الالعاب الرياضية؟ اصلي مستني ابراهيم. ويعني من غير ابراهيم ما تلعبش؟ ما انت عارف يا خالد انه صح. من امتى بقى الصحوبية دي يا سيدي؟ انا شفت فيه حاجات كتيرة عجبتني فبقينا اصحاب. الله، طب ما انت صاحب برضه يا اخي. مش بالظبط. يعني ايه مش بالظبط؟ يعني صحوبية حاجة كده طياري، زمالة يعني. لا يا خالد، الزمالة في نظري لها مفهوم تاني خالص. الصداقة دي شيء عظيم، وفي الامثال بيقولوا صديقك من صدقك. يا خالد الصداقة كلمة مشتقة من الصدق. يا توفيق انت هتديني محاضرة في الصداقة ولا ايه؟ طب بلاش يا سيدي، نرجع لابراهيم. ايه بقى اللي خلى صداقتك ليه طياري زي ما بتقول؟ مش عارف، يعني بحس كده انه انا هقول لك يا خالد، انت بتحس ان ابراهيم فيه صفات كتيرة بتنقصك. يا سلام، ده مين بقى اللي قالك كده؟ انا اللي بقول كده يا خالد. انت كان نفسك تبقى زي ابراهيم، وعشان كده بتقول الكلام ده. بتقوله لانك مش قادر. شفيق، ايه على فين يا شفيق؟ يلا بينا بس عشان نلحق صلاة الجمعة لحسن الشيخ محمود هو اللي هيخطب النهارده. طب استنى خدني معاك.
أيها المؤمنون، إنكم تدافعون عن الحق وتدافعون عن المبادئ، فأنتم جند الله، والله سبحانه وتعالى قد أمرنا بالقتال، فنحن نقاتل من أجل الدفاع عن مقدراتنا وعن أنفسنا وعن أولادنا. يقول الله عز وجل: بسم الله الرحمن الرحيم: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم القتال وهو كره لكم. صدق الله العظيم. فاثبتوا جند الله وثابروا وصابروا. يقول رسول الله صلى الله عليه وسلم: عينان لا تمسهما النار، عين بكت من خشية الله، وعين باتت تحرس في سبيل الله. وها هو العدو يقصف مواقعنا بمدافعه وطائراته، ولكننا والله صبر في القتال، أشداء في الحق. عباد الله، اذكروا الله، إن الله يأمركم بالعدل وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي، يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم. أقم الصلاة. والله ما انا عارفه يا سهير، وحتى اخواتك راحوا له المدرسه عشان يجوا معاه ولسه ما جوش اهم. يا ستي زمانه جاي، هيروح فين يعني؟ ده بيننا وبين المدرسه فرق الكعب. لما اقوم اقف في البلكونه ابص عليهم. الحرارة لسه مرتفعة 39 وشرطة. يا طالب انت اسمك ايه؟ مين المسؤول عن العنبر؟ انا يا دكتور. اسمع، الطالب ابراهيم الرفاعي يتنقل من العنبر، حطوه في اوضه لوحده، احتمال ملاريا، ياخد الحقن دي 3 مرات في اليوم. مفهوم؟ حاضر يا فندم. الحرارة تنقاس الصبح والظهر وبالليل، لو زادت عن 39 اعملوا له كمادات تلج. حاضر يا دكتور. ابراهيم، لو سمحت يا طالب، انت عارف الزيارة ممنوعة. لو سمحت، انا بس هطمن عليه وامشي على طول. طيب بس ما تطولش. حاضر، شكرا. يا ابراهيم، سلامتك. يا سيدي، هو الاسد برضه بيعيا؟ امر الله توفيق. وانتوا اخباركم ايه؟ كل خير يا ابراهيم. يا ده انت وحشتنا قوي. ما انت عارف يا سيدي، كنا دايما سوا بين الحصص وبعد الظهر. فعلا يا توفيق، فعلا. بس دي بقى حاجه مش بايدنا. نحس ان الدنيا بردانه ساعات. معلش يا ابراهيم، معلش، ده بس من الحراره. بعد مفعول الحقنه هتشعر بتحسن. يا ريت. تعرف توفيق، انا نفسي اخف بسرعه. ومستعجل عليها يا صاحبي، ده احنا بنحسدك اكل ومرعى وقله صنع. يا بختك يا عم، ده احنا الطوابير كلت من جسمنا رقات. مش دي القضيه يا توفيق. امال فين القضيه بقى يا ابراهيم؟ ماتش الفاينل بتاعنا مدرسه السماية. ماله؟ ده يوم الخميس الجاي. انت عارف ان البكباشي بدوي حاطط عليا امل كبير في الماتش ده. ايوه، احنا لازم ناخد الكاس يا توفيق. بس انا مرمي هو في المستشفى العسكري.
سيد بيه، انا خدمت مع سعادتك في بني مزار ومنيا القمح وهنا اهو في مصر. عمري ما شفت سعادتك متضايق بالشكل ده. في ايه يا سيد بيه؟ حسين موجود وتحت امرك، وهو على رأي المثل يوضع سره في أضعف خلقه. حسين افندي مش عارف، لكن حاسس كده اني مش مرتاح، مش مطمن. من جهة الشغل يا فندم ولا؟ مش من ناحية الشغل انا مطمن من جهته، والبركة فيك. دي ثقة غالية اعتز بيها سعادة بيه، ربنا يخليك لينا. امال سعادتك مش مرتاح من جهة ايه؟ من جهة اخويا شفيق. ماله اخو سعادتك؟ ما هو بيجي اجازات ميدان من الجبهة وبتطمن عليه والحمد لله. ايوه يا حسين افندي، هو كان بيجي كل شهر اجازة ميدان، بقاله دلوقتي شهرين ما جاش. يمكن بس حالة العمل هناك يعني. ومش بس كده، ده كان بيكلمني بالتليفون كل يومين 3. انت عارف القيادة عامله له خط مفتوح على طول، وبقاله دلوقتي يجي شهر ما اتكلمش. غريبة فعلا يا سعادة البيه. طيب ما تكلمه انت سعادتك؟ حاولت ما عرفتش اتصل، قالوا لي الخط نفسه اتلغى. انا خايف لا يكون جراله حاجة. لا يا فندم اطمن، ان شاء الله يجي بالسلامة. ده ابراهيم قدامه ولا اسبوعين 3 على ما يطلع من المستشفى يا كابتن، ومش معقول تعتمد عليه في ماتش كبير ومهم زي ده. اسبوعين 3 ايه يا خالد؟ ده انا سمعت انها شويه انفلونزا يومين 3. يا كابتن انا لسه جاي من عنده، الدكتور قال لها اسبوعين 3 على ما يخرج من المستشفى، والماتش يوم الخميس الجاي، يعني ما فاضلش غير 5 ايام بالكتير. فعلا الوقت أزف، وعندنا تدريب يومي ومش عارف هنعمل ايه. انا عندي حل يا كابتن. وانت ازيك دلوقتي يا ابراهيم؟ احسن يا فندم الحمد لله. الحرارة عندك بقت كام دلوقتي؟ 38 يا فندم. لسه مرتفعة برضه. انتوا بتديله ايه؟ الحقن اللي كتبها له الدكتور في الشفت يا فندم، 3 حقن في اليوم. طب اتفضل انت، سيبنا لوحدنا. حاضر يا فندم. ظاهر يا ابراهيم انك مش هتقدر تلعب الماتش. يمكن الحرارة تنزل وابقى كويس يا فندم. فاضل 120 ساعة. يا ده انت حاسبها بالساعة. طبعا يا فندم، بس عندي امل كبير في الله سبحانه وتعالى. عندي امل كبير انه يشفيني واطلع من المستشفى والعب باذن الله. تفتكر يا ابراهيم؟ ربنا كريم يا فندم. ونعم بالله، لكن مفيش وقت. لكن فيه امل يا فندم. شقة 7 الأستاذ سيد الرفاعي. أيوة. الجواب. اتفضلي لو سمحت انزلي هنا. حاضر. شكرا. السلام عليكم. مع السلامة. مين يا سهير؟ ده البستان جاي جاوب صور لبابا. طب حطيه على الترابيزة وابقى فكريني لما بابا يجي نقول له. السلام عليكم. وعليكم السلام يا بابا. لسه البستان جايب لك جواب من سكر، اتفضل. وريني يا ستي. ده جواب حكومي، اللهم اجعله خير. خير ان شاء الله. يا ساتر يا رب. في ايه يا سيد؟ الله، مالك؟ كوباية مية يا سهير. اقعد يا سيد. سلامتك. الله، في ايه؟ اليوزباشي شفيق اخويا. ماله؟ وزارة الدفاع بتبلغني بصفتي اقرب الاقارب ليه انه بيعتبر مفقود. الحياة
وانت ازاي دلوقتي؟ الحمد لله احسن كتير، الحرارة نزلت. الحمد لله الحمد لله، دي اخبار كويسة جدا يا ابراهيم. يلا بقى يا سيدي، خلي الدكتور يكتب لك خروج احسن، انت وحشنا قوي كلنا، كل الصغير والكبير بيسأل عليك. كلهم جم زاروني الحقيقة، كتر خيرهم. على فكرة افتكرت، اسمع توفيق، روح للكابتن مدرب الفريق وقول له اني هطلع بكرة من المستشفى ان شاء الله وهلعب الماتش. يا سيدي يا سيدي، حيلك. طب زعلان كده ليه؟ ومين قال لك انك مش هتلعب؟ خالد. يا سلام، خالد؟ ازاي؟ هو قال لك كده؟ جاه وقال لي ان الكابتن مصطفى شاطب اسم الفريق وانه حط واحد تاني يلعب بدالي. خالد قال لك كده؟ ايوه، خلاني متضايق قوي. طب على العموم انا هروح للكابتن وابلغه رسالتك، انت بقى شد حيلك، ربنا معاك يا ابراهيم. ايه يا توفيق، مالك مستعجل كده ليه؟ اوعى يا نادي، اصلي عايز اتغدى اهو ونازل تاني. ليه بقى يا حضرة الطالب العسكري؟ في اجتماع لمجلس الحب. يو استناد يا بلاش تريقه، فين بابا وماما؟ خرجوا، هيتغدوا بره النهارده. طب انا جعان. على العموم انا كنت عامله حسابي على كده، لاني عارفه انك جاي النهارده طبعا زي كل يوم خميس، وعشان كده بقى اتفضل على السفره، الاكل جاهز. يا سلام، تسلم ايدك. ايه ده؟ الله، انت اخت هايله، مالكيش اخت. ايه ده؟ الله، ورق العنب بتاع حكوا صوابعي وراه، تسلم ايديك يا ناديه. صحه وعافيه، صحه وعافيه يا توفيق يا اخويا. هو انا عندي كم اخ؟ قولي عندي كم توفيق. انما قولي بقى، مستعجل النهارده رايح على فين؟ ابدا يا ناديه، اصلي راجع المدرسه. وايه المناسبه بقى؟ ما انا قلت لك قبل كده هحضر الماتش النهائي بيننا وبين مدرسه الصنايع، ده ماتش مهم جدا. وايه اللي جرالك بقى يا سي توفيق وخلاك تهتم قوي كده بالكوره؟ يا سلام، وايه الغريب في كده يعني؟ لا ابدا، اصل طول عمرك لا حضرت ماتش كوره ولا شفتك بتروح ملاعب. شوف يا ستي، ايوه، الحقيقه انا عايز احضر الماتش ده لسببين. اولا لان دي اول مره المدرسه هتلعب مع منتخب الصنايع، ولو كسبنا هتبقى حاجه عظيمه صحيح. هايل. وثانيا لاني عايز اشجع ابراهيم. ابراهيم؟ مين ابراهيم ده بقى يا سي توفيق؟ مش معقول، هو انا ما حكيتش ليكي عنه ابدا؟ والله ما حصليش الشرف ده لسه. ابراهيم ده يا ستي اخلص صديق ليا، دايما مع بعض، قاعد جنبي في تخته واحده، في كل حته في المدرسه ماشيين مع بعض، حتى في طابور الفصيله هو نمره 1 وانا بعده على طول نمره 2. يا سلام، ونمره 1 ليه بقى؟ ليكي حق يا ناديه تسالي السؤال ده، انما ابراهيم ده بقى اللي يعرفه الله، لكن انا اتاخرت، بعدين احكي لك عن اذنك. احنا دلوقتي هنسخن. ابراهيم عامل ايه دلوقتي؟ انا كويس الحمد لله. هتقدر تكمل الماتش؟ هتلعب ال 90 دقيقه؟ بقول الله يا كابتن حاضر، ما تشغلش بالك انت، انا جاهز. اسمعوا يا اولاد، الماتش ده هتوقف عليه حاجات كتيره قوي بالنسبه للمدرسه الثانويه العسكريه مدرستنا، وبالنسبه لكم انتوا كمان. انا عايز لعب 90 دقيقه، حافظوا على لياقتكم وما تخافوش من حاجه، مفهوم؟ وانت يا ابراهيم ازاي الحال دلوقتي؟ اسمع، وانت الهداف بتاع الفريق، ودايما خليك فاكر ان الاجوان هي الكوره، ها؟ عايزين النهارده الشبكه تهز. ربنا معاكم جميعا. يبقى طالع من المستشفى امبارح ويلعب فاينل ماتش، ومع مين؟ مع منتخب مدرسه الصنايع اللي كل سنه بياخد الكاس. ما تسكت بقى يا خالد، سيبنا نتفرج على الماتش يا اخي. هتتفرج وانا منعتك من الفرجه؟ يا خالد احنا النهارده جايين عشان نشجع الفريق بتاعنا، وهو ده اللي لازم نعمله. دلوقتي احنا شايفين فريق الثانويه العسكريه نزل الملعب، لابسين فانيلات بيضة واقفين على اليمين، وادي منتخب الصنايع داخل الملعب على الشمال ولابسين الفانيلات الحمراء. كابتن فريق الثانويه العسكريه بيصافح كابتن فريق منتخب الصنايع. الحكم صفر والمباراه ابتدت. يلا يا ابراهيم، يعني هو هيسمعك يا سامح؟
يلا يلا يا ابراهيم، يلا ربنا يحميك. يلا يا واد عاوزين جول. هايل. يلا الله، ايه اللي حصل؟ نمرة 5 وقع على الارض، محدش جه ناحيته، حاطط ايده على جنبه. ابراهيم ابراهيم مالك يا حبيبي؟ يلا يا محمود طبطيني ها، انا هاجم الشمال وشد اليمين، هضرب طلقة اشارة حمراء، محدش يهجم غير لما تسبوع. هجم اللي في معدتك يا محمود. سلامتك يا فندم. الحال يا محمود، الحال بالحرة. حول يا فندم. نلغي العملية الليلة يا فندم، سيادتك تعبان. لا مش حاضر، مش مهم. دلوقتي حاجة كويس، لازم نكمل يا محمود. لو اللي مسدس مش حاجة. يلا يا رجالة، على بركة الله، على بركة الله. انا بعت لك النهارده يا ابراهيم عشان اهنيك. الف مبروك. شكرا. في الحقيقه يا ابراهيم انت اظهرت قوه تحمل عظيمه اثناء المباراه، وقدرت تقود الفريق بتاعنا وتحرز هدف المباراه اللي خلى المدرسه تاخد كاس الجيش في كره القدم. فضل اولا لله يا فندم، وبعدين تشجيع حضرتك والقاده بتوعي يا فندم. انت انسان عظيم يا ابراهيم، وعشان كده انا محضر لك مفاجئتين. الاولانيه دوس. عشان يا فندم؟ ايوه عشانك انت يا ابراهيم. الشوطين دول هتعلقهم على دراعك، انت من النهارده القمداش يا ابراهيم. مفهوم؟ مفهوم يا فندم. شكرا خالص يا فندم. الحاجه الثانيه انك تروح تلبس حالا لبس الفسحه وتروح لقائد سريتك، هتلاقي عنده تصريح بخروجك النهارده الاربع، وهترجع عادي مع زملائك الجمعه بالليل. ها يلا يا بطل. ايوه يا عم، ناس تخرج من الاربع وتترقى وتحط شرايط على دراعها، وناس تتحبس خميس وتخرج الجمعة الصبح. قصدك ايه يا خالد؟ لا ابدا، انت عارف قصدي. انت هو تلبس لبس الفسحة وانا زي ما انت شايف واخد خميس حبس. والله يا سي خالد كل واحد بياخد على قد ما بيدي. ادي يا راجل وانت تاخد، وزي ما بيقولوا الجزاء من جنس العمل. طيب انا رايح مكتب قائد السرية اخد تصريح. ما حدش عارف حاجة قبل ما امشي؟ استنى بس هشوفك ازاي بكرة. انت ناسي ولا ايه؟ انا هخرج بكره. اصل انا بقى مش محبوب زي يا جماعه. وبعدين وياك يا توفيق. الله معلش يا خالد بقى يا اخي، ما تزعلش. توفيق بيضحك معاك، ما تبقاش حمي كده. طيب عشان خاطرك بس هسيبه. يا سلام يا دمك الخفيف يا اخي. خلاص بقى خلاص توفيق. الله مش كده بقى. انا هفوت عليك بكره. الساعه كام؟ على الساعه 6:30. ماشي، هستناك بكره 6:30. عامله لك كل الاكل اللي بتحبه يا ابراهيم. ربنا يخليك ليا اهو حبيبتي. مش ممكن تتصوري احنا بناكل ايه في المدرسه. بتاكلوا ايه يا ابراهيم؟ شوفوا يا سامي، احنا بقى معلمين الخضار باللون. اقول لك يا سامي، النهارده اخضر يبقى سبانخ، النهارده احمر يبقى قلقاس، وهكذا. يعني بتاكلوا بالالوان الطبيعيه. انما الجوع اللي دخلته ده في اخر دقيقه يا ابراهيم كان هايل. فكرتوني يا اولاد. مبروك يا ابراهيم، قصد
الارض يا ام باشا ابراهيم. الله يبارك فيك يا فندم يا بابا. الحقيقه انا كنت فخور بيك وانا بسمع المعلق الرياضي وهو بيوصف الماتش وبيوصف الجول اللي حطيته في شبكه مدرسه الصنايع. البركه فيك يا بابا، ما انا من غلط ايديك. ما انا بقى سكن قلبي حقيقه ساعه ما المذيع قال انك وقعت على الارض وانت طبعا يا بابا، انا كنت لسه اصلي طالع من المستشفى العسكري بعد دور الانفلونزا اللي كانوا شاكين انه ملاريا ده. الحقيقه يا ابراهيم انا لو كنت مكانك في الظروف دي ما كنتش نزلت الملعب. ايه دي معقوله؟ المدرسه كلها كانت متعشمه فيا. لو حضرتك يا بابا شفت قائد السريه وقائد سريتي بالذات وزمايلي، كل دول كانوا حاطين عليا امل قد ايه، ما كانش ممكن ابدا اخيب املهم. عشان كده ما فكرتش لحظه واحده في نفسي. على اذنكم بقى، على اذنكم بس. انا فين يا ابني؟ اصل هفوت على توفيق صاحبي في ميعاد معاه. مش معقول يا سيدي اللي تعمله في نفسك ده. ايه هو اللي انا عامله يا حسين افندي؟ يا سيدي في حد في الدنيا مخلص لسعادتك اكثر مني؟ لا، لكن ايه مناسبة الكلام ده بس؟ اصل سعادتك باين عليك قوي. ايه هو اللي باين عليا يا حسين افندي؟ الزعل والحزن والألم. عاوزني ما ازعلش ازاي يا حسين افندي؟ ده اخويا شقيق، انت ما تعرفش اللي بيني وبينه، ده دم مش مية. انا عارف يا سيدي ومتأكد من كل كلمة سعادتك بتقولها، لكن احنا بايدينا ايه؟ محدش قال حاجة يا حسين افندي، وانا راجل مؤمن بالله ورسوله واليوم الاخر، لكن الفراق صعب. الفراق هو اللي بيهز في النفس. ده الرسول عليه الصلاة والسلام لما مات ابنه ابراهيم عليه الصلاة والسلام ما قدرش يمنع نفسه من الحزن عليه. يومها قال: إن القلب لا يحزن وإن العين لتدمع وإنا عليك والله يا إبراهيم لمحزونون.